بكم في حلقة جديدة من نهار الأحد ما يهمك. الحلقة نتاعنا اليوم spéciale radio، donc les invités نتاعنا تعرفوا اصواتهم، normalement تعرفوا اصواتهم الكل. اليوم باش تتعرفوا عليهم، باش يكونوا معنا. اليوم نستقبلوا l'invitée الاول اللي باش يكون معنا حلقة اليوم، سهية الغيداوي. سوسن غريبي. اسماعيل بن عيسى. سحر حامد. سلاح الدين سكوحي. مازال جبنا الراديو الكل apparemment. L'invité الاخراني ايمن زروق. هذم les invités نتاعنا، bien sûr كيما قلنا تعرفوا اصواتهم باش نتعرفوا عليهم حلقة اليوم. اما تو خلينا نستقبلوا les chroniqueurs نتاعنا مصطفى وبيكا. وهكا نجموا نقولوا اللي كملنا التشكيلة نتاعنا نتاع حلقة اليوم تاع نهار الاحد ما يهمك. مرحبا بكم يا جماعة، شرفتونا بحضوركم. نحب قبل ما نبداو نذكركم انتم اللي في دياركم كان تحبوا تربحوا الجولف اللي قاعدين تشوفوا فيها ورايا. الجولف هذايا جولف اقتصادية، ال consommation تاعها اقل من 5%، 6 chevaux، boîte automatique، 7 rapports، des phares LED من قدام من تيري. الكرهبة هذيا تسوى سنة، الكرهبة هذيا تسوى 92 مليون و980. مزروبين جماعة، يحبوكم تبعثوا message في حرف A ل 85 810 85 810 باش الكرهبة هذيا تنجم تولي كرهبتك. مرحبا بكم يا جماعة، فرحان برشا بحضوركم معنا. فرحان برشا، oui فرحان برشا على خاطر العباد هذوما الكل نعرفوا أصواتهم، نتبعوهم، ندخلوا معاهم في ال monde نتاعهم من غير ما نشوفوهم. وقول لي تو ما تولي فما الفيديو bien sûr مع الراديو، mais وكل ما يستدعيونا يقولوا لنا تاجيونا على انستغرام، يقولوا لنا مش هما يتحركوا. قلبه معبي، قلبه معبي. C'est grâce à nous les digital نتاعو ال compte انستغرام نتاعو ترشح. و de deux العباد الكل اللي تفرج فينا تعرف اللي هو يتشحت كل جمعه MUSTSA HOUAS هذيك، donc ما تجيش تحكي تو اللغة هذه يهديك ويصلح رايك. شقولك في ال contenu جديد؟ مش خاطر طيحت 8 كيلو تو باش. شقولك في ال contenu جديد؟ هو كاينه متغشش، سامحني معناتها شبيك خويا متغشش، كاين لك هكا متقلق شوية من الراديو. لا لا بالعكس، الراديو بدايتي انا، l'ex plutôt، ex radio. L'ex نتاعي نقدم لهم تحية اللي خدمت معاهم. جديدة هذه الفازة نتاعكم جديدة، كل نهار احد عندنا نفيق فازة جديدة من. انا نحب الساعة قبل ما نبداو نقول سامحوني خاطر كان صوتي مبحاح شوية، كانت عندي خدمة اللي راسات لي عيطت فيها، عيطت برشا مرات، donc صوتي بحث juste pour ça. خلينا نبداو. تشم نشمو نستطعم بالكدا، tout va bien الحمد لله ربي. كل شيء الباقي sinon رانا ماناش لهنا معناتها. الحمد لله. باهي خلينا نبداو البنات. قبل نبداو مع سوسن غريبي، تصفيق على سوسن غريبي. سوسن غريبي معناتها la jeune demoiselle هذيا toute mignonne اللي قاعدين نشوفوا فيها تو لهنا، عندها تبارك الله اكثر من 15 سنة في الراديو، اكثر من 15 سنة في الراديو. اما مانيش كبيرة راهو، اما مش على خاطر 15 سنة c'est que راني انا كبيرة، مانيش كبيرة، صغيرة. اي مش ما نجموا نسالوا ما نجموش. اكشف على عمرك اللي على عمرك. اكشف. ابدا ابدا ابدا. OK عمرها 5 سنين، ما بين 25 و 35. ليه ها اقل حد بين 30 و 70. اقل. OK 24 خليها. 24 بالحق؟ لا. كيفاش 15 سنة؟ 15 سنة، 24. كيفاش 15 سنة في راديو؟ معناتها بديت الراديو نعومة اظفاري، هذيك هي بديت. En tout cas ما نحبوش نعرفوا عمرك، c'est pas important، on s'en fout، l'essentiel خدمتك عاجبه برشا ناس. En ce moment sur موزايك FM عندك émission اسمها Club Weekend، تتعدى نهار السبت ونهار الاحد من ماضي ساعتين حتى ل6. Exactement، 4 سوايع جو، 4 سوايع موزيكا، 4 سوايع زاده l'actualité نتاع ال people نتاع celebrities على ال social media، donc تتبعوا الحاجات ال trending. من بعدها ولا؟ لا لا، بالحق très belle émission. والحاجة الباهيه، معناتها الحاجة الباهيه، c'est que tu encourages beaucoup de jeunes talents. Exactement، voilà. معناتها برشا عباد يقولوا في تونس on n'encourage pas la jeunesse و les talents وكل شيء. احنا نحاولوا، كيف ما المرة اللي فاتت، الاحد اللي فات، حاولنا نجيبوا اللي نجحوا ال concours نتاع هاشتاج ميديا. انت الحاجة ذي تعمل فيها كل week-end. كل week-end. نتخيل العباد الكل تحب تقول لك ميرسي، معناتها les talents اللي جبتهم. Merci à vous en tout cas. وعرفتهم. بالحق، اما احنا عندنا برشا مواهب شابه، محلاهم محلاهم، وعندنا برشا اصوات ياسر حلوة، وكل week-end نكتشفوها. En tout cas merci beaucoup. وعلاش، اسمعني، نقترح عليك حاجه، علاش ما تاخذش انت معناتها les talents اللي جبتهم الكل، تعمل بهم هذوك معناتها اللي اخترتهم انت، ما كنت اخترت certains ما بين برشا. Exactement. هذوك اللي اخترتهم الكل، تزيد تعمل بهم sélection، تخرج منهم واحد ولا زوز، واحنا نستدعوه نجيب حذنا كيف ما جاب حذنا. واو واو. هاك انت معناتها تعمل انت خطوه، احنا نعمل خطوه. هذه. زيدني حاجة في الفكره، باش نخرجوا ب émission جديده. Concept جديد. يلا. اقوى invité تنجم تجيبه من اقوى buzz صار في تاريخ التلفز والراديوات. سامحني خويا، احنا ما نحبوش على ال buzz. لا لا لا، اللي هو Déjà الكلمة ذي عندنا حساسية عليها، لان في البلاتو هذا. حساسية الحقيقه، نحب نجيبهم. لما يقعد اقوى buzz واقوى invité في تاريخ الراديوات والتلفز، اللي هو قطوس منال عمارة، اللي هو كان عندك انت، هكا ولا؟ لا، بشوية ذي ما في بالنيش بها. حتى انا ما في باليش بها هذه، ما نعرفش شنو الحكايه، فسري شنو جاي قطوس invité؟ لا، انا لا، ال personnage قطوس منال عمارة، اللي يحب منال عمارة. En fait انا راهو لا لا، انا كل مره، اي exactement، انا نجيب les fans نتاع الموسيقى، ينجم يكون عندهم صوت حلو والا يحكي مثلا على ال idole نتاعو. مغرومين. وقتها، voilà، وقتها جبت هذاك عبد العزيز. اما ضرب بالكدا عبد العزيز، عبد العزيز. وقتها، voilà، وقتها يحكي على منال عمارة، وقتها طلعت. اما تضرب ولا مشهور بالكدا بالكدا. Oui exactement، وقت ال fan base نتاعها وقت اسمه مقطاطس. اي قطاطس، هو قطوس من القطاطس. نرجعوا لل على غالب. En tout cas bravo، محلاها خدمتك ومحلاها زاد. شو معناتها، بالحق لازم واحد يقول les choses comme elles sont. معناتها non seulement خدمتك محلاها، en plus روحك خفيفه، نشوفوا في برشا des vidéos قاعدة تهبط فيهم، معناتها الخدمة dans la joie، la bonne humeur، les TikTok اللي تعمل فيهم، les reels على page، معناتها مع les jeunes دخلت في ال système تاعهم، في les réseaux sociaux نتاعهم. Voilà، هي راهو c'est un travail d'équipe، exactement. Bonne humeur في الخدمة نتاعك. Voilà. Bonne humeur هذيك توصل لنا، توصل للعباد اللي يسمعوا فيك. لا والله بالحق، والله ما تعرضونا، تخيل اي عبد يتفرج فينا عرضته فيديو نتاعك، محلاها l'ambiance نتاع الخدمة نتاعكم. حسنتوني يا مان، ولا لوني كيما لون موزايك، الاذاعة الاولى في تونس، بالحق وليت. ايوه، c'est bon، ça y est، ايوه. ساسوكي كيف ما قلنا كل نهار سبت ونهار احد من ماضي ساعتين حتى ل6. تخيل تزيد شوية l'audience بعد ال4 en ce moment، على خاطر تو معناتها القهاوي و les restos الكل يسكروا ال4، donc تخيل العباد الكل يخرجوا، العباد الكل في كراهبهم. فما تحس فما pic d'audience بعد ال4 ولا؟ فما قبل ال4، بعد ال4. يحكي على ال ex نتاعو. يحكي على ال ex نتاعو، على ال ex نتاعو. تحكي على carrière تاع 15 سنة راهو راديو، خلينا نكونوا متفاهمين. انا ديما نلقى فيديوهاتها وندخل بالحق حتى les مواضيع وكل، c'est très intéressant. Les مواضيع. Et je pense انا خاطر نتابع donc les vidéos نتاعها في الراديو، donc bien sûr خاطر la radio ولات صوت وصوره de nos jours. Et en fait, c'est un sacré personnage aussi. معناتها elle est déguisée هكا، عامله بالحق معناتها ال good vibes، صوت وصوره. عندها touche. Travailler dans la joie، la bonne humeur، هذيك هي، معناتها تخدم وانت شايخ و ça se transmet، توصل للعباد. Par contre لازمني نتعدى على خاطر تبارك الله 6، باش ناخذ مع كل عبد كيف ما قعدنا مع باش نعديوها émission présentation، مش مانيش نلعبوا حتى لعبه على فكره، باش نتعداو ليك انت سحر. مرحبا بك سحر حامد. ساعة قبل كل شيء نحب نقول لك الحمد لله على سلامتك. Merci beaucoup. الحمد لله على سلامتك، مرضت شوية، تعديت période صعيبة. او 2020 ما شاء الله تعدى لي من ال 1 جانفي تو احنا حاجة ضايعة. ما بقى شيء، نشدوا رواحنا شوية، ما بقى حد شيء. Donc هي راهي apparemment ولات star شوية سحر، خاطر احنا جاو جماعة من الصباح وجاو بكري وكل شيء، وهي خلطت اخر واحدة، حسيتك بدات تعمل فيهم في الانستغرام كبر، في العباد ولات تعرفها، قاعدة تستغل شوية في الصلاحيات هذه نتصور. Au moins انا كنت نخدم تو كملت l'émission تاعي، فاش كنت تعمل؟ انا كنت نحضر في الخدمة. او انت ميرسي. كنت نحضر لوج على رامون. كنت تخدم على خاطر احنا نصوروا dans la journée، وهي سحر l'émission تاعك كل يوم من 11 حتى نص نهار، معناتها quotidienne، مش ساهله باش تعمل émission quotidienne تتعدى كل يوم، يلزم برشا جديد برشا خدمة وكل شيء. تخيل عندك équipe معاك في ال préparation. وحدي وحدي الحب هي en fait l'émission اسمها No Stress، donc ساعة برشا stress خاطر وحدك. نعمل stress وحدي. في les coulisses برشا stress. Donc نعيش وحدي stress، وبعد كان نخرج نعدي سويعه من الزمان مع المستمعين، نعد فيها كان les good vibes، كان الاخبار الباهيه. On essaie le maximum، plutôt j'essaie le maximum اني نعدي لهم الضحكه، نعدي لهم ال bonne humeur، نعدي لهم برشا موزيكا فيها برشا جو. خاطر l'émission اللي قبلي هي فيها برشا اخبار اجتماعية، واللي بعدي اخبار سياسيه، donc هكا je profite بيناتهم الزوز. وانت اخبار على المشاهير هكا ولا؟ وانا عندي دوسيات، des scoops. Comme ça. ونتخيل صارت لك مشاكل مع des artistes ساعات. اجا نقول لك يفهموني خاطر يعرفوني. هي ال rubrique اللي هي déjà ديما تصير لي فيها المشاكل هي اسمع وفلت، هي déjà من اسمع اسمع وفلت، خلوني نحكي على روحي شو فيا فلتوا. Donc تخرج des scoops على des artistes على الاخبار نتاعهم، شكون قال في شكون وشكون حكى على شكون. تقلقين معناتها. OK d'accord. راديو تقلقين. Bon احنا قبيلة كنا نحكيو ما نحبوش الكبير في شيء، طلعنا في طنبك معناتها. حتى انا كنت قلقان في IFM والله. شو احنا ما نحبوش تقلقين، ما نحبوش نعرفوا. ما عندكش scoop على واحد من اللي هنا؟ عندي من بعد نحكي لك. لا فضحنا توا قدام الناس. حاسيلو. خلينا نشد اخير. اعطينا الفايح. يا مصطفى يا 8 كيلو. انا نحكي لك. OK. 8 كيلو. ما نعرف. Donc كيف ما قلنا سحر l'émission تاعك كل يوم من 11 حتى نص النهار راديو ميد، على راديو ميد. تعديت برشا مرات مع راديو ميد، زاد équipe كم تبارك الله محلاها زاد. كلهم محلاهم، d'ailleurs نعطيهم بوسه كبيرة، محلاهم نحبهم الكل. احنا في l'émission تاع اليوم عملنا spécial radio، العام قريب يوفا، قلنا حبينا معناتها c'était important pour nous باش معناتها nos collègues نتاع les médias اللي يخدموا في الراديو يجيو بحذانا نضيفوهم، ماك تعرفوا l'esprit نتاعنا احنا كيفاش. حبينا نستدعوا برشا عباد، اما ماكم تعرفوا les radios معناتها فما برشا des quotidiennes وفما عباد تخدم توا واحنا نصوروا، donc ما نجمناش، اما حبينا بالحق نعبيو ونعملوا 3 canapés ونجيبوا برشا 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 عباد نحييهم. جبنا plusieurs radios différentes. جبنا زاد سهيل غداوي، مرحبا سهيل. تحية لك. ميرسي. سهيل انت كنت animateur في ال télé قبل في نوبا تالنت هكا. على الحوار التونسي هنا. برنامج نجح. ربي d'ailleurs تصور لهنا في البلاتو هذايا هكا ولا؟ لهنا في البلاتو تاعي تاعي. اي ضربت علاش عملوا ال saison. انا ما تفرجتش الحقيقة على خاطر البلاتو نتاعي قلبي ما عطانيش معناتها. Donc بعد النوبة تالنت مشيت للراديو. قبل نوبه تالنت الراديو. Donc عملت راديو بعد التلفزة، بعد تو نلقاوك في شمس FM. شمس FM عندك émission اسمها راديو شو تايم، كل نهار تتعدى من 8 ل 9 نتاع الليل، سويعه. 8 ل 9 نتاع الليل quotidienne زاد كيف كيف. خلينا نشوفوا من 8 نتاع الليل حتى 9 نتاع الليل. ساعة من 8 نتاع الليل حتى 9 نتاع الليل. بربي خلينا نشوف juste الفرق بين راديو ميد وشمس FM quotidienne. عندك équipe معاك ولا؟ عندي. Oui يسمعوا فيك. يسمعوا فيك. لا شكت. انا تعرف علاش ما معايش équipe انا؟ خاطر نعرفش للناس اللي تعرفني ما نسكتش. ما نسكتش. donc انت تسكت برشا؟ انت تسكت برشا. انا ما نسكتش، ما نخليش. لا، l'équipe تخليك à l'aise اكثر نضال وكاو معناها، وانت تعرف. donc l'équipe تخليك اكثر à l'aise في اما ça n'empêche اللي راهو فما، سامحني سهيل قصيت عليك، راهو فما ما تعرفوش الراديوات بين بعض. لا ما تعرفوش الراديوات. لا لا، concernant no stress، راهو فما برشا ناس، جماعة ال web و les techniciens وكل، راهو يخدموا في خدمة كبيرة برشا معناها ورا كل émission. لا معناتها bien sûr ورا كل émission فما une équipe، bien sûr تخدم ماكش وحدك، اما نقصد dans l'équipe de préparation معناتها، خاطر quotidienne معناتها لازم نشوف كل يوم كل يوم كل يوم. تصور احنا نهار الاحد ما يهمك في حد، نهار اثنين ما يهمك في درجه، ما نجموش معناتها. قداش تقعد ما عادش يهمك، معناتها جمعه كاملة ما يهمكش ليه. اسمعني، تو حكينا شوية مع ثلاثة ما بيناتكم، باش نتعداو الثلاثة الاخرين من بعد، مش هكاك on peut commencer les jeux نتاعنا. و d'ailleurs باش نبداو بال rubrique وال jeu الاول نتاعنا، وصل صوتك. سوسن مصطفى، l'équipe الاولى كيف كيف عندكم كالعادة chrono نتاع 2 minutes باش توصل لها الكلمات هذوكم الكل. حبينا باش نحطوا جماعة الراديو الكل بال casque، مستانسين بال casque، باش نشوفوكم في ال lip sync ايش تعملوا، تكبتيو ولا تقراو على شفايف ولا. سوسن مصطفى، 3 2 1 top chrono. دواء. بدينا. بدينا. دواء. دواء. sachet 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 sachet. مروب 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 مروب. موهر موهر فريرة. مروب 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 مروب. Anti-brouillard anti-brouillard anti-brouillard. حط ال gruyère، حط ال gruyère، حط ال gruyère. برافو. Anti-brouillard brouillard anti-brouillard anti-brouillard. موزاغ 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 بوزاغ. لا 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 لا، مش بوزاغ، مش بوزاغ، موزاغ. انتاج كتابي. موزاغ مش بوزاغ. خلينا نعملها passe. انتاج كتابي. انتاج كتابي. درجين ونجيك. انتاج كتابي. صح. رمان رمان. رمان. كننوني. كلاتوس. كننوني. كانلوني. شنو؟ كننولي. هاني هوني. هاني هوني. كننوني. يا مصطفى ما نحل فمك مليح. كننوني. كانلوني. هاني هوني. كننولي. كنلوني. كنلوني. قوس قزح قوس قزح قوس قزح قوس قزح قوس قزح قوس قزح قوس قزح. قهوة عربي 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 قهوة عربي. بربا بابا بربا بربا بابا بربا بابا بربك بربا بابا بربك بربا بابا باربكيو بربا بابا. لا لا، ايش خدوا بربا بابا بربا بابا. موزار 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 موزار. قديش يا 10 10 bonnes réponses. عندك 10 bonnes réponses. الكلمات اللي ما قالهم لكش، اللي ما طلعتهمش: parapharmacie، راديو، عين اسبانيوريه. فما كلمة ما لقيتهاش، لا لقيتهم، اللي قلتهم الكل، اللي قلتهم الكل قالوا 10 bonnes réponses. برافو ساسوكي، 10 bonnes réponses. نشوفوا الديو اللي بعده، بيكا سهيل. ذهب ذهب. Yes. قيس أراضي. قيس أراضي. هذه مش كيما قيس قزح. قيس أراضي. صحيح. قيس أراضي. قيس أراضي. أراضي. Yes. قلوب تركية. قلوب تركية. قلوب groupe تركية. groupe تركية. قلوب قلوب وصلنا هنا. قلوب تركية. لا لا عاود passe passe passe. قلوب faïence. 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 Yes. Parabole. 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 Yes. شريطة. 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 Yes. Voix off. Voix off. Voix off. Yes. جريدة. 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 شيرينا. جريدة. يا اخي في بالك باش يقرب. جريدة. قمر صناعي. قمر صناعي. مستحيل. قمر صناعي. مستحيل. شكون يقول القاها شكون يقول ما يلقاهاش. قمر صناعي. اغزري. قمر صناعي. هذاك قمر صناعي. زيد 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 زيد. قمر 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 قمرة قمر قمرة قمر قمر. لا قمرت. لا أقرب. قمر قمر قمر. أي كمل أخت. صناعي صناعي قمر صناعي صناعي. سيرين. لا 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 سيرين صناعي صناعي. صح. قمر صناعي. لابتوب لابتوب. yes. Cure-dent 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 cure-dent. Oui. أقلام أقلام لبدية. أحلام. لا أقلام أقلام لبدية. أقلام لبدية. Deuxième groupe, عمل donc ساسوكي عندك 10 bonnes réponses. Deuxième groupe 11 bonnes réponses. 11 bonnes réponses في deuxième groupe. الصف خاسرة راك. تو باش نخرجوا زوز من الراديو بين بعضهم ومتفاهمين وكل شيء. يجاو معايا سلاح وايمن. سلاح ايمن كيف كيف chrono نتاع 2 minutes. نعطيك الليستة نتاعك 3 2 1 top chrono. زربيه كاميرا زربيه ساميرا زربيه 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 زربيه. صحيح. Micro-ondes micro-ondes. صحيح. سباله سباله سباله. صحيح. Porte-clés برقدين porte-clés برقدين porte-clés برد ولا برق porte-clés porte-clés porte-clés. صحيح. Congélateur ordinateur congélateur congélateur. صحيح. قاعد يسمع ويحاير. ياغورت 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 ياغورت. انت في بالك يساعدك انه يلقاهم معناتها فرد groupe راكم. قفص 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 vis قفص قفص فازة قفص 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 passe. Radiateur radiateur radiateur. صحيح. محبس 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 بابيليز. محبس يعرفها هو البابيليز. شوفوا البابيليز. انا هما شعيرات اللي يعرفون بالبابيليز. محبس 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 محبس. اللهم صل. كالاتوس كالاتوس كالاتوس. صحيح. Télécommunication télécommunication. مش سهلة مش سهلة مش سهلة. منقله ماكله منقله مريقله منقله مريقله منقله المنقله. شد المنقلك. منقله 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 منقله. باهي مشيت مشي جرب منقله. Double fiche double fiche double fiche. صحيح. Double fiche. قداش fiche قد ايه عندنا توا؟ ثم بابيليز. لا ما صارش يا ودي هذيك محبس. محبس. انت منين تعرفها البابيليز؟ والله ما فهمتش، نسمعها ساعات في ستوريات. تسمعها ساعات في ستوريات. ستوريات شكون؟ ستوريات شكون اللي تبع فيهم يحكيوا على البابيليز؟ برشا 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 برشا. باهي الكلمات اللي ما لقيتهمش قمصان، منقله، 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 ثم منقله، ثم منقله، ثم منقله. Double fiche لقيتها. المهم 10 bonnes réponses 10. Donc الى حد الان مازال ال groupe الاول بيكا وسهيل فيهم رابحه، معناها مازالوا هما رابحين 11 bonnes réponses. باش نشوفوا ال groupe الرابع والاخر ان شاء الله يخسروا يا ربي، اللي هو سحر واسماعيل. Chrono نتاع 2 minutes، 3 2 1 top chrono. عندك كرتوشه، كرتوشه، دهن، لا ما غير مين، ما غير مين، ما غير مين، دهن، Croque-monsieur، Croque-monsieur. 100%. جبين. سبيتلا. oui oui oui. صابون صابون صابون. طابونة. نحي الشلطة. صابون صابونية. صابون مش صابوني. Voilà. Bonnet bonnet. Bonnet. صحيح. صحيح توخر شوية. امشي. Architecte. Architecte. صحيح. امشي. حبار حبار. من غير ميم. حبار حبار. فكرون فكرون. Bien. Porte-fenêtre. Porte-fenêtre. صحيح. Fashion victime. غير ميم. Fashion victime. Fashion victime. Fashion victime. Babyliss deux. Pharmacie de nuit. Pharmacie de nuit. صحيح. امشي. كوفيد 19. كوفيد 19. صحيح. بعيد شبيك تفجعت. لاباس لاباس. قالتها شكرا. ركز معايا. Croque-monsieur. Croque-monsieur. صحيح. باهي. خاص كعبة. Porte-manteau. Porte-manteau. Bien, ça y est, sans faute, كما. برافو. الحكمة الكل في تحية الناس. باهي الديو الاول اللي ماشي مريقل هو سحر واسماعيل. برافو. نحب زاد نقولوا مرحبا لسلاح الدين سكوحي. سكوحي. سكوحي تو نجم نقولوا جديد في الراديو، نجم نقولوا عندي برشا من 2015 اما جديد في موزايك FM. في موزايك من 2015 كنت نخدم في ال digital قبل. D'accord. بعد اكتشفوا لي لازمني نمشي l'antenne. من الاصوات اللي نسمعوا فيهم في موزايك FM اكتشفوا لي انا دخلت بالغلط digital لازمني نمشي l'antenne. OK هذاك علاش انا من 2015. نسمعوك كل يوم في احلى صباح مع امين جارة، عندك deux rubriques. اي ونسمعوك زاده في Samedi Sport مع حيدر الشرني. Exactement. تحكي على sport. Donc في موزايك les deux rubriques نتاعك نذكروا للعباد les deux rubriques. في احلى صباح من الاثنين للجمعة ثم سلاح حبيث تتعدى chronique satirique، كل مرة نختاروا sujet ونفدكوا هكا نفركوهم على موضوع معين ونكلموا عباد معناها بالتليفون باش هما زاد يعطيو رايهم في ال sujet هذا. وفما rubrique اخرى اسمها Mobile News، ناخذوا اكثر الحاجات اللي دارت sur internet معناها ونحكيو عليها. باهي نجموا نقولوا سكوحي اللي انت polyvalent، معناتها تتعدى من ال sport les deux rubriques هذوما اللي تعمل فيهم، عندك beaucoup de capacités بالحق sérieusement، معناتها تبعت شوية sincèrement، معناتها تبعت beaucoup de capacités. تحب تمشي للتلفزه ولا؟ والله ماذا بيا بالطبيعة، هو عادي هاني جيت déjà بحذاكم وزيد راديو حاجة باهيه، معناها انه تتعلم فيه خير. انا هكا خاطر ديما اللي يدخلوا الراديو من يبدا الراديو من الاول حاجة باهيه على الاخر، اما التلفزة تو تجي في وقتها مش مشكل. باهي en tout cas beaucoup talent، نتمنى لك beaucoup succès. مش على خاطرنا نخدموا فرد اذاعة، اما السلاح من اضمر ما عندنا في تونس ومن اقوى ستيلوات اللي عندنا في تونس اللي تكتب معناتها بحاجة مزيانه. بالحق لا ولا لا ولا بالحق. ايه الوليد هذا نمن به برشا وفرحان برشا اللي عرفت سيد هكا والله العظيم. لا تحس complicité كبيرة ما بيناتهم، تحس complicité كبيرة ما بيناتهم. تو نخرجوكم بعد تلعبوا مع بعضكم وتو نشوفوكم بعد في les rubriques اللي يقعد واحد برك ال complicité هذه تقعد ولا لا. اما سكوحي خاطر برشا عباد يمشي في مخها اللي هو سكوحي كل صباح يبدا يفرك فيهم ويضحك ودرا شنيا، وثم برشا تنبيه تاع يقول لك يا اخي يخلص باش يسيب في البلاده وركيكه. لا راهي البلاده وركيكه ماهيش بلاده وركيكه، هذاك اسمه نقد ساخر. وسكوحي ولد صحافة ولد معهد صحافة وعلوم الاخبار، c'est un journaliste، un vrai journaliste، ويكتب بالكدا، يعني نجم يعدي des messages بطريقة ساخرة معناها. راهي ذيك ماهيش بلاده معناها، هذا اش حبيت نقول. فما عباد تقلقوا من خدمتك؟ فما برشا. اسمي معروفة؟ اسامي معروفة. سميهم. كان عندك كان عندك لا ما نحبوش نحب ال buzz، ما نحبوش. اما ليه انا ما نحبوش. اسمع باش نمشي مع مين قارة، باش نمشي مع مين قارة راني انا ما نحبوش نعرفوا. سمينا واحد. خليني مع نضال، ما نحبوش نعرفوا يزي، خليني مع نضال. لا اسامي لا. اما فما هو شوف انا نتفاهم انه اللي نعمل فيه نجموا برشا عباد ينغروا ولا يفدوا، اما راهو في الاخر راهو تفدليك، معناها ما عندي شيء personnel، ماهوش نحكي على خدمة ولا نحكي على خدمة عباد. برشا تقلقوا توصل شو اسمه مرة ولا نسلم عليه برشا. محمد علي بن جمعه وصل لي كتب clash وجاي للراديو قراه لي غادي معناها. اما ما يصيرش رجع بطريقة فنية. اي ليه هي ما حاجة باهيه جاي. لا حاجة محليها وبالحق خير من اللي خرج في انستغرام كيما نعمل انا. نحييه ونحبوه برشا ومحليه. محليها لا بالحق بالعكس حاجة باهيه اللي جايك معناتها. لا sympathique على الاخر. سمينا واحد برك تقلق من خدمتك هكا وعمل لك مثلا حاجة خايبة ولا فز هكا واحد برك. ثم واحد برك تقلق ووصل هددني معناها. اللي هو؟ والله اسمعني جيب لي خواتو خاطر نعرفوا ناس معناتها ناس طيبة على الاخر وما كنتش نتخيلوا. les apparences sont trompeuses. انا نعرف انا بدي دخلت في المعامعه ونعرف معناتها je suis vraiment déçu على خاطر معناتها يعمل في كي تشوفوا كيفاش في les réseaux sociaux كل شيء تقول انسان طيب يجيب لك اخواته راه معناها bizarre. n'importe quoi والله. اما الحمد لله يقول لك اعلام وكل normalement المستوى يكون ارقى من هكا من انه نعملوا والله ارقى من هكا. نتعداو اسماعيل بن عيسى مرحبا بك بحذانا. هابط المستوى. لا والله لا خاطر هو عمل لي réaction في وجهه قعدت نغزر علاش معناتها. لا هو ديما يعمل des réactions. ثم تنافس خاطر. لا قلت اسماعيل بن عيسى عمل هكا. ما بالكش فما مشكلة بيناتهم ولا في باليش. انا جايينك باهي. donc نحب نقول مرحبا لاسماعيل بن عيسى. اسماعيل نحب نقول لك ولا بالحق personnellement bravo محلاها خدمتك très très agréable à écouter. امبارح هذاك عمل حمام. لا ولا بالحق محلاها خدمته très professionnelle روحها خفيفة زاده كيف كيف. موزايك اف ام زاد نعاودوها مرة اخرى. موزايك اف ام كنت قبل chroniqueur هكا ولا؟ à la base au départ معناتها كنت chroniqueur، كنت نعمل une rubrique اسمها Game Over تحكي على les jeux vidéo. بعد بشوية بشوية la passion هزتني معناتها باش نحلم وباش نولي animateur وباش ان شاء الله مصطفى صعيبة ما ان شاء الله فهمت. لا ولا سامحني ولا لا هو يمشيك من بعد. لا ولا لا يعرفني مصطفى قداش نحبه وخاين وكل شيء. mais voilà معناتها كان لي الكلنا نحلموا حلمه، والحلمه ذي حلمتها ملي انا صغير. معناتها ملي كنت نسجل في وسط هكا ميكرو ولا اللي هو كل مرة نصرف نشد ميكرو نشد اي حاجة نسجل ونقعد نسمع في روحي. كانت عندي كاميرا وقتها جبتها لي كنت l'auditeur الوحيد نسمع روحي فهمتني. يسجل émission فما كاميرا وينقذ روحه. كانت والله فما كاميرا وقتها نذكر امي مشيت للحج وروحت الكاميرا قالت لي قعدت يومين ما نجمتش لا نفطر لا حتى شيء باش نروح لك بالكاميرا هذيك. والكاميرا ربي يخليه، والكاميرا هذيك كانت معناتها ال contact الاولاني نسجل روحي نعمل كل rideau ابيض météo اخبار درشني اي حاجة نلقاها نعملها. حتى لين فما نهار c'est grâce à une amie هي صديقه قديمة سميها لنا قالت لي اسماعيل صوتك مزيان. لا مش معنا فهمتني. قالوا هذا صوتك مزيان يا اخي هاك تشوف يا اخي هاك تشوف. Sauf que moi ça a fonctionné au moins. Voilà donc du coup قالت لي صوتك مزيان قعدت j'analyse في الحكاية. قال لك mythomane مريضه بالكذب الطفلة فهمتني. وليت نمشي في الغراميات في التليفون عرفتك تخشن في صوتك ودرا شنيا باش صحيت عرفت بشوية بشوية حتى اللي الحلمة هذه حلمتها. قبل ما تبدا راديو تمشي كل مرة تمشي تشرب حاجة معنا. قبل كان لي كل مرة نحب نريني صوتي ماك تعرف الراديو راهو فف تكور برشا مرات. old school اللي تحكي فيها اللي عروفاتك old school سلام عليهم. لا old فهمتني. Donc du coup كل مرة هكا نبدا situation نمشي الحماس مثلا نقولوا تعطيني زوز باجيت من بعد نمشي حماس واحد اخر كنت نجم تعطيني زوز baguettes et je joue لين هبل لين وليت هبل فهمتني. في الاخر قداش تروح قداش باجيت لدارك معناتها هذا السؤال. نروح برشا كلام فارغ وما فما حد شيء. تخيل من بعد تعاود تعمل story اخر تحب تشري باجيت؟ لا هبلت انا. تحب تشري باجيت؟ تحب تشري baguette؟ En tout cas والله ما احلاها الحكاية ما نجم نقولوا success story. قدوة كيف ما مصطفى. اسمع مصطفى امنت بروحك و c'est ce qu'il faut نتخيل باش توصل. وبالله نحب حاجة مرة بالحق interview تعدي لي من احلى les interviews حتى مع بيكا وكل ومصطفى c'était bien. اما j'ai pas eu la chance باش نتعدى معاك ان شاء الله ça viendra الفوق نحب calibres كبار ان شاء الله. نجم تقول لي مرحبا ولا حاجة هكا، قلت لك نجيب بحذاك ان شاء الله. ça va نحب des calibres كبار معناتها انتوما، ça sera un honneur بالرسمي. ميرسي. فما حاجة juste صغيرة، برشا عباد راهي تحلم، برشا عباد تحلم، خلي الحلمة وصل لها، العبد اللي باش يمقصك خليه يمقصك اليوم وغدوه ارجع له. وقداش محلاها، وقداش محلاها تاخذ قدام عبد قول له c'est grâce à toi بالمقص نتاعك اللي انا وصلت. Oui, je sais ce que c'est حبيبي، je sais ce que c'est. En tout cas نذكروا هذيك spécialité نتاع عباد اللي بكي. l'émission نتاعك كل نهار السبت Samedi Light. Exactement، من 7 حتى 10 نتاع الليل، des interviews نحكيو على كل شيء، اش فما اللي يهم تونسي باش يعدي un bon week-end. Donc من 7 ل 10 نتاع الليل على موزايك FM، الاذاعة الاولى في تونس. هذا ترينيت عليه هذا والله حتى انا. ايمن مرحبا بك بحذانا. ايمن مرحبا. اول passage télé، اول en tant qu'invité، ثاني passage تعديت مرة في الاحد الرياضي invité. OK. اما انا à la base ولد télé قبل ما نكون راديو. ما نعرفش كيف بديت émission sportive هكا ولا؟ كنت نقدم موجز الاخبار الرياضية في التاسعة، في التاسعة الاولانية بالكل، وقتها كان ثم مكي هلال الاخبار الثمانية. قبل ما يولي امين امام معاهم. كيفاش سامحني؟ قبل ما يولي امين امام معاهم. Voilà، كانت هذيك à la base ومع travail de production بعد وليت في IFM، ومن 2017 لتو في IFM. IFM مازلت في rubrique تاع sport donc. Émission. Émission تو carrément، ما عادش rubrique، عجبتني كيفاش émission. يعيشك، émission مش rubrique، émission. تفضلك. Donc من ال télé للراديو، وين تلقى روحك مرتاح اكثر؟ راديو. راديو في الراحه، الراديو خاطر تحس روحك في دارك، تحس روحك تعمل اللي تحب، تجي مش تجي وقت ما تحب، mais فماش stress كاميرا، ما فماش stress وما فماش وال public العظيم هذايا. شو اسمعني، اسمع لحظة حاجه. تقول public stress معناتها كنت تقول public stress. لا ما فماش، كنت تقول ال public stress. لا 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 بعد اخر حلقة نقول نحب نحيي. لا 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 ما لا والله يحب يفسد لي صورتي. قصدي معناها لازم توريهم، لازمك تضحكهم ولازمك توريهم احسن ما عندك، مش stress bien sûr لازمك تقدرهم. اي فما حاجة اخرى زاده، فما حاجة اخرى علاش عجبني يا خويا، يا خويا حتى انتم هاي. فما حاجة اخرى تعجبني زاده في الراديو par rapport لل télé، كي نقولوا l'émission تبدا 7 c'est 7:00 مش 10:30. علاش تجبد في صحة؟ مثلا واللي فاهم يفهم. معناتها خويا اسمع لحظة لحظة لحظه، وال invité اللي يجي مخر نبداو l'émission بلاش بيه، ما نقعدوش نستناو. هذا message adressé ليك انت. هذا adressé message ليك. اقعد لا والله لا تعمل، لا والله لا تعمل. انتوا على الزريرق apparemment جماعة الراديو. ما مالا شنو؟ انا قلت متى نحبوا نعملوا émission غير زريرق، نقراو جماعة تاك تاك تاك. باهي en tout cas مرحبا بكم الكل بحذانا، ça sent bon معناتها ماشية بقدير émission. بربي فرد مرة ما النضال ماك تعرف الراديو كذا، نحب نسلم على l'équipe الكل. يخرب لك حاتم بولابيار. حط بولا يشبه لي، قالوها لي. لا يتكلم برشا كيف في بالي يقرب لاسماعيل بن عيسى. مع اسمع ما عنديش كاميليا، ما عنديش كاميليا، ما عنديش كاميليا، ما عنديش كاميليا. العاقبة ليك ان شاء الله. اما اسمع بربي فما حاجة خاطر يحكيو على راديو وحكينا على la différence تاع راديو، mais radio en fait il y a une intimité avec le micro et l'auditeur اللي يسمع فيك بالحق. والله كلامها صحيح، والله ما تحسها une histoire d'amour بينك وبين الميكرو معناها. Et puis حتى le débit واحد يعطس عليه وانت جاي تخدم بعض. في موزايك ديما حتى انا ديما معاك. فما intimité مع الميكرو. Une intimité avec le micro, donc l'auditeur بالحق tu es beaucoup plus proche de l'auditeur. والحاجة الباهيه، الحاجة اللي زاده différente، اللي le débit est différent على خاطر y a pas l'image، donc توا ولات فما l'image وكل، mais y a un plaisir في الراديو ياسر intense. واضح. على فكرة معنا في شمس. Donc plaisir et intimité مع الميكرو، هذا شنو تلقاو في les radios. تو خلينا نتعداو لل publicité ونرجعوا بعد الفاصل.